السلام عليكم. تعالوا النهاردة هنعمل مع بعض أكلة سهلة وسريعة واقتصادية والكل هيحبها، يعني مفيش حد هيختلف عليها. هنعملها بطريقة سهلة جدا وبسيطة. تعالوا كده نقول بسم الله ونشوف طريقتنا عبارة عن ايه. أول حاجة هجيب نص كيلو من اللحمة المفرومة وتكون فيها نسبة دهون شوية. اللحمة حمرا خالص وما فيهاش نسبة دهون ممكن أحط عليها معلقتين كبار من السمنة. هنزل عليها ببصلتين كبار مفرومين ناعم وهعصرهم كويس جدا. هنزل بالتوابل ملح وفلفل اسود وبابريكا وبهارات كفتة زي ما احنا شايفين. كمان هنزل ببيضة وعليها نص كوباية من البقسماط الناعم. ممكن برضو تستبدلي البقسماط ده زي ما عملنا قبل كده، ونحط برغل، والبرغل يكون منقوع لمدة نص ساعة في مية دافية ومتصفي كويس، والبرغل يكون ناعم. هخلطها واعجنها حلو جدا زي ما انتوا شايفين كده. لازم اي نوع من انواع الكفتة اخلطه حلو قوي علشان بعد كده ما يفكش معايا. ببدأ اشكلها صوابع، عايزة تحطيها في التلاجة شوية ممكن قوي. وطبعا كمية البقسماط اللي اتحطت بترجع لكمية السوائل اللي موجودة في اللحمة. خلاص، يعني ممكن تاخد اكتر من نص كوباية من البقسماط حسب تماسك اللحمة معاكي. هبدأ أشكلها كده صوابع من غير أسياخ ومن غير أي حاجة، وهرصها في صينية خارجية. أخلص الكمية كلها زي ما انتوا شايفين كده. هركنها على جنب دلوقتي وهبدأ أعمل خلطة حلوة قوي هتعجبكم للصينية بتاعتي. بجيب بصل ترانشات وفلفل وطماطم، وطبعا الكمية هترجع لحجم الصينية اللي انت هتعمليها. عليها 5 6 فصوص من الثوم متقطعين حلقات. انا هنا عملت بصلتين كبار وفلفلتين وطماطمتين او 3. نزلت عليهم بالتوابل ملح وفلفل اسود وبهارات كفتة او لحمة وشوية زيت وبابريكا. وهبدأ اخلط كل الخضار ده كويس جدا بالتوابل. اهم حاجة تخلطي الخضار ده حلو قوي لحد ما تشمي ريحة التوابل الجميلة مع البصل، بتبقى ريحته روعة يا جماعة، روعة. خلطناه كله كده وهبدأ بقى اجيب البطاطس. انا هنا هحط بطاطس بس في الصينية دي، عايزة تحطي حلقات جزر ممكن، بس هي بالبطاطس بس روعة ورهيبة جدا. مسكت طبعا البطاطس انا مقطعها حلقات رفيعة، ما تبقاش الحلقات بتاعتها سميكة علشان ما تتهريش معانا. كل ما رفعتي حلقات البطاطس كل ما خدت معاكي في السوا، قعدت فترة طويلة وما تهرتش منك. طبعا خلطتها كويس جدا وبدأت بقى اجيب الصينية اللي انا هعمل فيها. نزلت بالخليط كله كده سويته، وجبت بقى طبعا الكفتة اللي انا شكلتها بدأت ارصها كده على الوش. في الفترة دي طبعا بكون مجهزة الفرن على درجة حرارة فوق المتوسطة. أنا بحب أدخل الحاجة بيكون الفرن ساخن قبلها، حتى لو الأكل ده مش كيك بس أو مخبوزات بس، لأ، حتى في صواني الخضار وأي بريمة رز، أي حاجة بتدخل الفرن لازم الفرن يسخن قبلها الأول لمدة 10 دقايق. خلاص رصيت الكمية كلها كده، وهجيب نص كوباية من المية يادوب انزل في الصينية كده من الجنب بشوية مية صغيرين خالص. هغطيها وهدخلها على شبكة في النص. عايزة تحطي حتة سمنة بلدي ممكن تحطي حتة سمنة بلدي كده تديها طعم وريحة. تدخل بقى الفرن وتفرجي على الجمال. طبعا مش هتاخد منك وقت خالص، البطاطس مش هتاخد وقت، الكفتة طبعا سواها سريع. الكل عندك هيحبها وهيقولولك اعمليها لنا على طول بالطريقة دي. احلى واجمل صينية بطاطس بالكفتة، جربوها وبألف هنا.